مش عارف تنام ونومك ملخبط، حاسس دايما بالخمول حتى لو نمت قليل، عندك أرق، مش بتعرف تنام كويس، كل ما تيجي تنام كل أفكار الدنيا بتيجي في دماغك، مش قادر تصحى بدري، وكل ما تحاول تظبط نومك الدنيا بتبوظ. في حلقة النهاردة هقولك على أحسن الطرق عشان تظبط نومك وهتغير حياتك 180 درجة. يلا ننور الضلمة. أعزائي المشاهدين، انتوا لسه صاحيين؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم أحمد ذو الفقار، ويلا نبدأ حكاية قبل النوم. انت ايه اللي جابك؟ بعد يوم طويل ومرهق مليان بحاجات ملهاش علاقة ببعض، وعايز بقى أروح أشوف أحلى حاجة في حياتي، وهي سرير الجميل، وفجأة عندي أرق، مش قادر أنام. يا صلاة النبي. طب وبعدين؟ هو ليه أصلا بننام؟ ليه بنعمل حاجة بتاخد تلت يومنا؟ صديقي العزيز، المخ بيحتاج يعمل أرشفة للمعلومات، لأن النوم مش بيساعد تفتكر الحاجات المهمة وبس، لكن ده كمان بيخليك تنسى الحاجات اللي ملهاش لازمة. يعني مثلا وانت ماشي في الشارع عمال تقرا في اليافط وعمال تشوف حاجات مش مهمة، لكن مع كل ده المخ بيسجل كل المعلومات دي لحين عملية دمج الذاكرة. فركز معايا بقى عشان هنقول ايه شوية حاجات مهمة. الأشخاص اللي مش بتنام كويس ومعدلات نومهم أقل من الطبيعي بيحققوا نتائج أقل في عمليات زي التعلق، وكل ما بيزيد حرمانهم من النوم بتقل قدرتهم على الوعي والتركيز، بيكونوا أسوأ في عمليات التذكر. عشان كده انك تقعد وتطبق قبل الامتحان عشان تقعد تذاكر، فكل اللي بتعمله ده مش هيلحق يتم تحليله داخل المخ، فكل ده ملوش اي لازمه، لان المخ قبل النوم بيحاول يصنف ايه المفيد وايه لا، بالتالي هو ما عملش العمليه دي اصلا، والفايده من كل ده بتكون اقل بكتير مقارنه بالضرر اللي هيحصل، لان انت ملحقتش تحفظ اصلا وحرمت دماغك من حاجه مهمه جدا، وهي عمليه دمج الذاكره وتحويلها من الذاكرة قصيرة المدى للذاكرة طويلة المدى، في مقابل عملية الذاكرة وانك تحاول تفتكر حاجات ما لحقتش تتحفر في دماغك في الذاكرة طويلة المدى، فما تعملش كده تاني. صديقي العزيز، النوم مش رفاهية، لان النوم عملية مهمة جدا في عملية التعلم وحفظ المعلومات وترجمتها بشكل صحيح. ومن اكتر الاجهزة اللي بتبوظ وبتعطل في جسم الانسان هي الجهاز التناسلي. هوب الجهاز هيعطل. يعني الرجالة اللي بتنام من 5 ل6 ساعات ودي أقل من نسبة النوم الطبيعية بيكون عندهم معدلات أقل من هرمون الذكورة تستوستيرون يعني، وبتكون معدلاتهم بنفس معدلات الرجالة الأكبر منهم ب10 سنين. يا اختي احنا لازم ننام يا عم، اسمع مني، لازم ننام. والستات خدي هنا، ما انت ما فلتيش انت كمان، لأن النوم بيلخبط الهرمونات الانثويه، بيبوظ كل حاجه، فعلا والله بيأثر على كل حاجه. نسيت اقولك، ما تنساش تشترك في القناه عشان تعرف تنام كويس بدل ما اطلع لك في احلامك. اوعى. النوم برضو بيأثر برضو على اجهزه تانية زي الجهاز المناعي. احنا بنبوظ بدون نوم. قله النوم سبب كبير في امراض زي السرطان بحسب تقارير منظمة الصحة العالمية. انت متخيل يا جدع؟ منظمة الصحة العالمية قريب جدا قررت انها توقف الوظائف اللي بتتغير فيها الشفتات بين صباحية ومسائية باعتبارها مسرطنة، يعني شغلانة بتجعل الجسم اكثر عرضة لمرض السرطان. يا عم واحنا ناقصين؟ انا مش بحب القهوة، ويقول لك الحب في قانون العرب قهوة. يا اخي بس انا هجيب لبن، مفيش شاي بلبن النهارده عشان اعرف انام كويس، مفيش كافيين يا عم. عايز معايا؟ صديقي العزيز، طب هو ايه اللي ممكن يحصل لي لو ما نمتش لمدة شهر كامل؟ يا سلام، هيكون عندي وقت اكتر فذاكر اكتر فاشتغل اكتر فاكسب فلوس اكتر، بس يا دي النيلة وزني زاد وحاسس اني مش مركز. مش عارف، انا حاسس ان انا تعبان ولا ايه. صديقي العزيز، من اكتر المشاكل اللي بيسببها النوم وهي الازمات القلبية. النوم مهم جدا لصحة القلب والمخ والجهاز المناعي،
قلة النوم مرتبطة بأمراض خطيرة جدا زي ما قلنا، زي السرطان والسكر. زيادة الحرمان من النوم ممكن لو زادت عن الحد بتؤدي للوفاة. تعال أقولك إزاي ننام، وهجمع لك كل المعلومات اللي هنقولها عشان تقدر تتابع نومك. في 3 أسئلة مهمة لازم نجاوب عليهم عشان نقدر نحدد مشاكل النوم عندنا. أول سؤال، إيه السبب اللي بيخلينا ننام؟ تاني سؤال، إيه هو الوقت المناسب للنوم؟ تالت سؤال، إيه هي المدة الكافية للنوم؟ طيب، إيه اللي بيخلينا محتاجين ننام؟ مركب ال ATP هو المسؤول عن الطاقة في جسم الإنسان بصورة مستمرة على مدار اليوم، ونتيجة لتكون مركب ال ATP بيبدأ ينتج بقايا عنه اسمها الأدينوسين اللي بيتراكم في الجسم على مدار اليوم. بالتالي الأدينوسين بيبدأ يبعت إشارات للمخ عشان يدينا شعور بالإرهاق والحاجة للنوم. طب في حاجة بتبوظ الدنيا وبتعكس مفعول الأدينوسين خالص، الحاجة دي هي الكافيين. والكافيين ده اللي موجود في الشاي والقهوة والمشروبات الغازية ومشروبات الطاقة والشوكولاتة وليلة كبيرة قوي سعادتك. الكافيين بقى بيعمل ايه؟ يروح خابط الأدينوسين على دماغه ويمنعه من انه يبعت اشارات للمخ. بالتالي المخ بيبقى فاكر انه مصحصح ومش تعبان، لكن في الحقيقة هو تعبان ومستويات الأدينوسين عمالة بتزيد. الكافيين تأثيره بيختلف من شخص لآخر، يعني في ناس بتشرب فنجان القهوة وتنام عادي، لكن معظم الناس تأثير الكافيين بيفضل موجود معاهم من 5 ل 10 ساعات. هيديلك إحساس التركيز وإنك مصحصح. وأفضل وقت عشان تشرب حاجة فيها كافيين يفضل في ساعات بدري من اليوم عشان ما يأثرش على جودة نومك، وما تاخدش وقت أطول عشان تدخل في مرحلة النوم العميق. عشان كده يفضل تمنع أي حاجة بتحتوي على كافيين قبل النوم ب6 ساعات على الأقل. طيب، تاني سؤال، أنام إمتى؟ في نظام مهم جدا داخل أجسامنا وهو اللي بيحدد نشاط جسمك على مدار اليوم، يعني إمتى تكون نشيط وإمتى نكون محتاجين نرتاح وننام. والنظام ده هو الساعة البيولوجية. النظام ده بقى بيعمل إيه؟ هو نظام بينظم إفراز بعض الهرمونات في الجسم، وأهمها الكورتيزول والميلاتونين. الكورتيزول هو الهرمون اللي بيتم فرزه في الصباح عشان يخليك نشيط وفايق. أما الميلاتونين أو هرمون النوم هو الهرمون اللي بيتم فرزه في الجسم بالليل عشان يحسسك بالنعاس ويخليك تنام نوم عميق. طيب، الهرمونات دي بقى بتعتمد على بعض العوامل زي ضوء الشمس، درجة الحرارة، ومستوى النشاط في الجسم. بس المشكلة الكبيرة بقى هنا اللي عمله عم توماس أديسون باختراعه المصباح الكهربي. توماس أديسون خلى عن طريق المصباح الكهربي بقى مفيش فرق بين الليل والنهار. مالها الشمس يا عم، مالها الشمس، نور ربنا. وفي وقت من الأوقات المصباح الكهربي كان سبب في زيادة الإنتاجية، لأن البني آدمين بقت تشتغل أكتر، ما هو ما بقاش فيه نوم. يعني مش نفكر في الموضوع، لا ده احنا بنيجي بالليل وحضرتك تبقى قاعد في غرفتك مشغل إضاءة ملعب، لا وكمان ماسك التليفون 24 ساعة. كل ده بيلخبط الساعة البيولوجية، والجسم مش بيقدر يحدد احنا نهار ولا ليل، مش عارف امتى يفرز كورتيزول وامتى ميلاتونين. فكل ده هيأثر على جودة نومك وحياتك. طب نعمل ايه؟ هنبدأ يومنا عادي الصبح من وقت شروق الشمس. الدراسات بتقول ان تعرض العين لضوء الشمس ده بيؤدي لإرسال إشارات للمخ بحيث يعيد ضبط الساعة البيولوجية فيفرز الكورتيزول عشان تحس بالنشاط، ويمنع إفراز الميلاتونين فما تحسش بالخمول. بالتالي نشاطك هيزيد وتتجدد الدورة الدموية. غير ان الاستيقاظ المبكر بيزود إفراز السيروتونين أو المعروف باسم هرمون السعادة، واللي بيحسن المزاج والقدرة العقلية والذاكرة، وبيساعد في تقليل التوتر والضغط النفسي والعصبي. غير ان السيروتونين اصلا بيدخل في عملية تصنيع الميلاتونين اللي هيساعدك على النوم بالليل، بالتالي هيحسن من جودة نومك. وضوء الشمس مهم لأن ضوء الشمس كافي لتحفيز مستقبلات العين حتى لو في الظل، لأن شدة إضاءة الشمس بتتعدى 4 أضعاف إضاءة مكتب عالية. عشان كده مهم خلال ساعة من الاستيقاظ نتعرض لنور الصباح لمدة 2 ل10 دقايق على الأقل.
عشان نحفز بداية الساعة البيولوجية. وانا متأكد انك فاهم كفاية اني مقصودش انك تعمي عينك وتفضل باصص في الشمس. طيب، فترة المساء لما بيختفي ضوء الشمس وبتنخفض درجة حرارة الجسم بيبدأ إفراز هرمون الميلاتونين. فخلي بالك إن زي ما كان تعرضك للضوء في الصباح بيمنع إفراز الميلاتونين، فالحقيقة إن لو تعرضت ليه في المساء بكمية زيادة ده ممكن يأخر ويقلل من إفراز هرمون الميلاتونين، زي ضوء شاشات الأجهزة الإلكترونية وإضاءة الغرفة الشديدة. بالتالي لو عايز ما تاخدش وقت طويل عشان تنام وتنام نوم عميق، فلازم تقلل التعرض لمصادر الضوء قبل النوم بساعة أو بساعتين. ولو مضطر إنك تستخدم الموبايل ممكن تستخدم وضع القراءة اللي بيقلل الضوء الأزرق. صديقي العزيز، في السنوات الأخيرة درجات الحرارة بدأت تزيد بسبب المصانع والتطور البشري، ودرجة الحرارة هي تاني حاجة ممكن تأثر على جودة نومك. تحديدا بتأخر وتقلل إفراز هرمون الميلاتونين اللي مسؤول عن الخمول والنوم، بحيث يفضل الغرفة ما تبقاش لا حر جدا ولا برد جدا. لو عندك تكييف يظبط درجة الحرارة من 16 ل 24 فيعني يساعدك يا هناك. وأفضل درجة حرارة للنوم هي 18 درجة مئوية على حسب موقع سليب فاونديشن. لكن لو مفيش تكييف عادي خد دش دافي قبل النوم بساعة عشان الجسم يبرد نفسه ذاتيا لنوم أفضل، والبس هدوم خفيفة وشغل المروحة وزي الفل كده. صديقي العزيز، لما بتجبر نفسك على النوم وتفضل تبص في الساعة كل شوية عشان عندك حدث مهم تاني يوم، ولما تفكر في أكتر موقف محرج حصل لك، أو تتفرج على فيلم رعب قبل ما تنام، كل ده هيأخر من نومك وكمان هيقلقك وهتصحى من النوم كل شوية، لأن الحاجات دي بتزود التوتر وبترفع نسبة الكورتيزول في الدم اللي قلنا إن ليه تأثير منشط. عشان كده لازم نتجنب أي حاجة بتزود التوتر أو النشاط، ونعمل بدلها حاجات تساعد على الاسترخاء زي كتابة اليوميات أو القراءة أو التأمل، وحتى إنك ممكن تعد تنازلي من 1000 ل1. وبكده نكون عرفنا أهم 3 حاجات بتأثر على الساعة البيولوجية. ويفضل إنك تنام وتصحى في نفس الوقت لأن ده بيخلي الموضوع أسهل، وبمجرد ما تتعود هتلاحظ إنك بتصحى في نفس الوقت لوحدك بدون منبه. طيب، السؤال الثالث، أنا محتاج أنام قد إيه؟ أولا، اللي عمره من 6 سنوات ل 18 سنة يفضل إن مدة نومه ما تقلش، لأن في المرحلة دي النوم مهم جدا في عملية النمو وتكوين المخ. أما بالنسبة للبالغين فالمدة الكافية للنوم بتختلف من شخص لآخر، وعشان نحدد المدة الكافية للنوم محتاجين نفهم إيه هي مراحل دورة النوم. أثناء نومك بتمر بعدة مراحل. الجزء الأول من النوم الخفيف للنوم العميق. في بداية عملية النوم واللي بتدخل تدريجيا فيها لمرحلة النوم العميق، واللي خلاله بتحصل عملية تقوية الذاكرة. بعدين بندخل في مرحلة النوم العميق جدا اللي ممكن نسميها فترة الصيانة، اللي بيبدأ فيها الجسم يعمل إصلاح وإعادة نمو للأنسجة وبناء العظام والعضلات وتقوية جهاز المناعة. أما في الجزء الثاني من النوم بيبدأ الجسم يقضي وقت أطول في مراحل النوم الخفيف، تحديدا مرحلة الرابيد آي موفمنت اللي بيتسارع فيها التنفس وضربات القلب وحركة العين. والمرحلة دي مهمة جدا للوظائف المعرفية والإدراكية. المهم، طول الدورة الواحدة بتتراوح من 80 ل 100 دقيقة. بالتالي معظم البالغين ممكن يكتفي من 7 ساعات ل 9 ساعات نوم، اللي خلالهم هيمر ب5 أو 6 دورات نوم. وفي ناس تانية بتكتفي ب6 ساعات نوم بس، اللي بيمر خلالها ب4 دورات على الأقل. في بقى حاجة تانية اسمها القيلولة أو النوم. أغلبية الناس دلوقتي بيناموا مرة واحدة في اليوم أو ما يسمى بالمونوفيزيك سليب. طب إيه الأفضل فيهم؟ طريقة النوم أصلا بتختلف من شخص لآخر. في بعض الدراسات بتقول إن النوم بالنهار اللي مدته أكتر من 60 ل 90 دقيقة، يعني لما بندخل في مرحلة النوم العميق، ده بيزود الإرهاق والتعب وكمان متعلق بزيادة الوزن. ولما بتنام بالنهار ده بيأثر على مدة وجودة النوم بالليل.
وده بيزود الارهاق والتعب، وكمان متعلق بزيادة الوزن. يعني تبص لنفسك كده كمان يومين بسبب قله النوم تلاقي كرشك ده بقى ايه كده. فلما بتنام بالنهار ده بيأثر على مدة وجودة النوم بالليل، بيخليك محتاج تنام تاني في نهار اليوم اللي بعده، والنتيجة بتكون إجمالي عدد ساعات نوم أقل أثناء الليل، وده بيؤدي لحالة الحرمان من النوم، واللي لو استمرت لفترة طويلة ممكن تؤدي لمشاكل عضوية زي مشاكل القلب مثلا. في بقى نوعية تانية من القيلولة اسمها غفوة الطاقة، وهي بتكون لمدة قصيرة جدا من 15 ل 30 دقيقة بحد أقصى، يعني قبل ما تدخل في مرحلة النوم العميق. وبعض الدراسات بتأكد إنه فعال لاستعادة النشاط والقدرة على التعلم، وفي بعض الشركات الكبيرة بتوفر أماكن للموظفين ياخدوا فيها غفوة للطاقة. طبعا احنا ايه ما هنصدق غفوة الطاقة بس يا حضرة المدير، معلش انا اسف يا بص، غفوة الطاقة على طول وارجع لك. بالتالي لو بتعاني من خمول وارهاق وعدم تركيز طول اليوم وصعوبة في النوم بالليل، فيمكن دي اشارة ان حان الوقت انك تغير روتين يومك. النوم حاجة مخلوقة معانا كبشر بالفطرة، ربنا ما بيخلقش حاجة هباء كده وخلاص. اسمع كده، ربنا سبحانه وتعالى بيقول في كتابه العزيز في سورة ياسين: بسم الله الرحمن الرحيم، لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. فالموضوع مش مجرد حاجة بنعملها وخلاص، لا، لأن النوم مهم جدا في حياة كل كائن حي، من أول الإنسان للحيوانات ولغاية البكتيريا والديدان اللي بتعمل تصرفات مشابهة لعملية النوم. ربنا بيقول في كتابه العزيز في سورة النبأ: بسم الله الرحمن الرحيم، وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. وخلي بالك، أكتر الحاجات اللي بتأثر على جودة النوم وهي السكريات. طب إيه اللي ممكن يحصل لو الإنسان بطل سكر؟ وده موضوع الفيديو اللي جاي. ما تنساش تبعت الفيديو ده لحد ممكن يستفيد منه، وتشوف الحلقات اللي فاتت تستنى اللي جاي. ومعلش بقى عشان انا تعبت وانت اكيد تعبت، يلا بقى نطفي النور عشان ميعاد نوني جه. نسيت اقولك، متنساش تشترك في القناة وتفعل زرار الجرس عشان يوصلك اشعار بالفيديو اللي جاي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.